السلام عليكم. اليوم نشارك معكم هاد الجلابه deux pièces، خدمة الجلابه مخدومة بالرندة ال gourmette مع رندة simple مزوقه السبوله. القميص كيف ما شفتوا مخدوم بالتركي، بالرندة مربعات مع التركي. هنا الرندة على طول الجلابة، الفتحة درتها في الوسط. هاد الجلابة من الأعمال ديالي، يعني تفصيل وخدمة. الرندة على 3 الشعرات كيف ما كتشوفوا، خدمة متقونة. هذا هو القميص ديالها مخدوم بالتركي، رندة بزواق تركي، يعني مربعات، خدمناها مربعات لاقيه هكا بالبريد بالعقيق. الهبطه ديال القميص كاملة مخدومة بهذيك الملاقيه. صراحة زويويقه زوينة. كما قلت لكم الرنده مخدومة على 3 الشعرات، لاحظوا خدمة متقونه، جاتو كانها مخدومة على 2 شعرات. هنا هذه تلاقيه اللي قلت لكم، لاقيه هبطه ديال القميص حتى لتحت، زواقه زوينة. بامكان انكم تخدموها من الفوق حتى لتحت، يعني غير هاد الملاقيه تهبطوها من الفوق حتى لتحت، كتجي زوينة وسهلة في الخدمة ديالتها ودغيا كتطلع، يعني ما فيها لا رنده لا والو، راه غير البريد، مخدومة غير بالبريد. هنا الدرس ديال ال coquillage، finition ديال العنق ديال ال col.